السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وأصلي وأسلم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأنا أخاطب المسلمين من المسجد النبوي الشريف من المدينة المنورة. وأول ما أقول وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اللهم اجعلنا من المتقين. وثانيا، أنا أدعو المسلمين جميعا إلى الوحدة الإسلامية، كما قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ولا يمكن أن تكون الوحدة إلا بالرجوع إلى الكتاب والسنة على فهم السلف الصالح. الكتاب والسنة مسلك أساسي. الكتاب والسنة هما دين الإسلام الحقيقي الذي دعا إليه النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فلا يمكن أن تكون الاتحاد بين المسلمين إلا بالرجوع إلى الكتاب والسنة، إلى دين الإسلام على فهم السلف الصالح. كل الفرق تدعي بالكتاب والسنة، لكن معظمهم يبتعدون عن فهم السلف الصالح، وكل يتأول بالكتاب والسنة على حسب مذهبه، على حسب رأيه. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. وقال الله سبحانه وتعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين. فإذا نفتح المجال لكل مسلم أن يعمل بكل ما يرى وبكل ما يتأول، فهذا فتح باب لتفريق المسلمين. فأدعو الجميع أن يتركوا التفرق، أن يتركوا الفرق، أن يتركوا الأحزاب والجماعات، ويتركوا عن الانتصابات، ويرجعوا إلى الكتاب والسنة، ويرجعوا إلى فهم السلف الصالح، ويرجعوا إلى فهم الصحابة رضي الله عنهم ورضوا عنه. وثالثا، أريد أن أدعو المسلمين أن يلتزموا بعقيدة التوحيد، توحيد الله سبحانه وتعالى، ويبتعدوا عن الشرك وعبادة القبور والأوثان، ويبتعدوا عن البدع، ويرجعوا إلى اتباع سنة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم
خاتم النبيين. وأخيرا أسأل الله عز وجل أن يوفق المسلمين بالوحدة الإسلامية، وأن يوفقهم بالرجوع إلى الكتاب والسنة، وأن يرجعوا إلى فهم السلف الصالح. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.